محظوظ أنت يا بطوط. يستيقظ، إنه وقت الاستحمام. إنه الحوض الصغير الذي تحبه. أتحب اللعب بالصابون ونفخ الفقاعات؟ واو، ولديك الكثير من اللعب. كوب وإبريق وطبق. هيا اغسل الطين عن بطنك ونظف نفسك بالفرشاة. رفع بطوط جناحيه عاليا وصنع طرطشة كبيرة ولف ودار كالمظلة. فطارت فقاعات الصابون. صاحت الأم: لا تخرج من الحوض يا بطوط، وكف عن سكب الماء. أحضرت لك دميتك الحبيبة. احتضن بطوط دميته الحبيبة، كلبه الأزرق الجميل. محظوظ أنت يا بطوط.